مرحبا بكم. لم يكن رؤساء الدول وسياسيها بمعزل عن المواقف المحرجة التي يتعرض لها المواطنون العاديون خلال حياتهم اليومية، غير أن الأمر يزداد سوءا، خصوصا أن هؤلاء السياسيين دائما ما يكونون تحت الملاحظة والمراقبة طوال الوقت، خاصة إذا كانت على الهواء مباشرة حيث يصعب حذفها. اليوم سوف نعرض لكم أسوأ المواقف المحرجة التي تعرض لها رؤساء العالم، لكن قبل ذلك لطفا ادعم القناة بالاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك الفيديوهات الجديدة. في الموقف الأول، انشغلت الصحافة الدنماركية ومواقع التواصل الاجتماعي بالسخرية من زوج رئيسة فنلندا بنتي أريافي، الذي ضبطته الكاميرا خلال حفل عشاء رسمي أقامته ملكة الدنمارك مارغريت، وهو يسترق النظر إلى صدر الأميرة ماري زوجة الأمير الدنماركي يواكيم، إلا أنها لاحظت ذلك فقامت برفع فستانها قليلا عند منطقة الصدر. في الموقف الثاني، في هذه اللقطة نشاهد الرئيس الأمريكي السابق بوش يلامس الرئيس أوباما في مؤخرته، وكان ذلك في جنازة زوجة الرئيس السابق بوش الأب. في الموقف الثالث، كلب الرئيس الأمريكي السابق بيل كلينتون يضعه في موقف محرج عندما هاجم الرئيس الأمريكي في منطقته الحساسة، إلا أن الكاميرا قد وثقت هذه اللقطة الساخرة. في الموقف الرابع، لا شك أن الخطاب أمام الجماهير فن متعب، فقد يرتكب السياسي العديد من الهفوات في حياته أمام العلن، إلا أن بعض الأحداث قد تشكل إحراجا لا مثيل له. هذا ما حصل على ما يبدو مع الرئيس الكولومبي بينما كان يلقي خطابا جماهيريا بمناسبة افتتاح حملته الانتخابية الجديدة، فقد حصل ما لم يكن في الحسبان، إذ ظهر يتبول على نفسه عبر ظهور بقعة على سرواله ذو اللون الفاتح، ويبدو أن الرئيس المسكين لم يلاحظ بل واصل خطابه وكأن شيء لم يكن. في الموقف الخامس، ضابط روسي يهين بشار الأسد أمام بوتين، حيث أظهر فيديو لضابط روسي منع بشار الأسد من اللحاق بالرئيس الروسي فلاديمير بوتين خلال إحدى زياراته إلى سوريا، مما تسبب في إحراجه على الهواء مباشرة. في الموقف السادس، تعرض الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إلى موقف محرج للغاية، وذلك عندما تطاير شعره بفعل الهواء أثناء صعوده سلم الطائرة، مما تسبب في انكشاف صلعة خفيفة صغيرة التي حاول كثيرا إخفائها ولكن دون جدوى. في الموقف السابع، قام الرئيس الروسي فلاديمير بوتين بتصرف غير متوقع بعد أن لاحظ وجود قبعة أحد أفراد الحرس الشرفي الفلسطيني على الأرض أثناء زيارته مقر الرئاسة في بيت لحم في الضفة الغربية، حيث لاحظ بوتين القبعة على الأرض، انحنى والتقطها ليعيدها على رأس الضابط. في الموقف الثامن، ظهر زعيم المفوضية الأوروبية في حلف شمال الأطلسي بموقف محرج للغاية في بروكسل، إذ كان باديا عليه السكر في الحدث الرسمي والمهم، مما جعله مادة لسخرية الكثيرين. وليست هذه المرة الأولى التي يثمل فيها، فقد سبق وأن ثمل في قمة الاتحاد الأوروبي قبل 3 سنوات. في الموقف التاسع، رفض وزير الداخلية الألماني مصافحة المستشارة الألمانية أنجيلا ميركل خوفا من فيروس كورونا، مما أثار ضحك زملائه في قاعة الاجتماعات. في الموقف العاشر، يحظى رئيس تركستان بسلطة مطلقة في بلاده، لكن هذا لم يمنع تسرب لقطات تظهر وقوعه على رأسه بعد أن سقط جواده. في الموقف الحادي عشر،
هذه المرة مع الرئيس الأمريكي السابق باراك أوباما، حيث علقت صحيفة USA Today قائلة: حتى الرئيس أوباما لديه أشياء في بيته تجعله ينسى نفسه بعد أن نسى الرئيس الأمريكي هاتفه في المنزل. في الموقف الثاني عشر، وقع الرئيس التركي رجب طيب أردوغان في موقف محرج للغاية في مدينة شرناق التركية، حيث كان يحيي الجماهير قبل إلقائه للكلمة، فصعد أحد معجبيه على المنصة وحاول أن يعانقه. في الموقف الثالث عشر، تعرض الرئيس الفرنسي للضرب أثناء سيره في أحد الشوارع. في الموقف الرابع عشر، مسؤولة الاستقبال فشلت في التعرف على الرئيس بوتين. يظهر فيديو من قمة العشرين في هامبورغ، مسؤولة الاستقبال في قاعة المؤتمرات وهي تستقبل الرئيس بوتين وكذلك المرافقين، لكنها فشلت أن تتعرف على أي منهم يكون الرئيس بوتين. في الموقف الخامس عشر، لن ينجب الرئيس الأرجنتيني أولادا بعد أن تعرض بالكرة في المنطقة الحساسة. في الموقف السادس عشر، قام الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بتصرف غير متوقع عندما قام بإعادة وضع قبعة طارت من على رأس أحد الحراس. والآن مع المزيد من هذه المواقف فلنشاهدها سويا، لكن لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة الآن.